نحييكم مشاهدينا مع بداية رحلة قرائية جديدة نقرأ خلالها معا كتابا آخر. فالقراءة فعل إنساني مستمر كما نعرف لا يتوقف، والإنسان بطبيعته تواق إلى معرفة كل ما يحيط به وما لا يحيط به من أحداث وصور ومدن وبلدان وحتى الظواهر في السماء والأرض. ونحن في الشارقة نقرأ لأن الشارقة كلها بطبيعتها كتاب عظيم مفتوح ننهل منه كل ما في هذا الكون من معارف وعلوم وثقافات وفنون وتاريخ وحضارات. مرة أخرى أرحب بكم وأدعوكم الآن لنقرأ معا هذا الكتاب. عنوان هذا الكتاب هو الثميد، وجدانيات وذكريات مع صحراء الشارقة، لمؤلفه عبد الحافظ الحوارات من المملكة الأردنية الهاشمية، والذي قضى في إمارة الشارقة عدة سنوات من عمره. وكتابه هذا بدأت رحلته معه منذ وصوله إلى الإمارات عام 1999، وتتضح جليا علاقة المؤلف بالمكان وأثره عليه وعلى فكره وقلمه ووجدانه، ما يجعل مادة الكتاب أقرب إلى أدب الرحلات. يقول المؤلف: كتابي هو محاولة لتتبع صدى لخليط أصوات عايشتها في عقد ونصف العقد من الحياة الفريدة بين بدو الشارقة. المكان قد أسرني سحره منذ البداية، وزاد من أسري فجعلني مكبلا بالحب والهيام. أولئك البدو ساكنوه، إنه خليط من إيقاعات تلهبها شمس الصحارى الواسعة ويحتضنها قوم أصالتهم دافئة وقلوبهم حانية ندية، وتعايشها نسمات سيوح ملأ بالخير والمعاني الفاضلة، فتتداخل كل المشارب تلك لتعطي نغما فريدا متوافقا وساميا. الكتاب يلخص عقدين من حياة مؤلفه في منطقة الثميد بالمنطقة الوسطى في الشارقة، ويرصد مشاهداته البصرية للبيئة المكانية فيها، وانعكاسات المعاملة الطيبة والخلق الذي يتمتع به سكانها في نفسه، وأشكال العادات والتقاليد التي تؤطر حياة المجتمع هناك، ما يجعل الكتاب توثيقا أنثروبولوجيا لحياة أهل الثميد في تلك الفترة، وسيرة للشارقة في أحد جوانبه، ووثيقة أدبية تجمع بين التاريخ والرحلة والسيرة الذاتية. انقسم الكتاب إلى 29 فصلا، جاءت كلها بأسلوب سردي قصصي جميل وأخاذ يدل على تمكن الكاتب من فن القصة وعلى امتلاكه أدوات الفن الحكائي، حتى إن القارئ وهو يقرأ الكتاب يعيش في أجواء زمن الحكايات ويرى بأم العين طبيعة الثميد. مثلا في الفصل 7 نقرأ مثلا ما كتبه عن شخص اسمه محمد سالم بن شرارة الكتبي، وهو ممن عرفهم المؤلف ويعترف لهم بالفضل، وممن تركوا انطباعا حسنا وذكرى طيبة في نفسه لا تمحوها الأيام. يقول: مذهولا وقفت أمام هذا الرجل العظيم، أحاول أن أخرج كلاما لأرد على هذا الكرم فائق التصور. خذلني الكلام وخذلتني الحروف أمام هذه الطباع النبيلة. هذا الكتاب في الحقيقة كما يقول عنه مؤلفه هو رسالة حب ووثيقة جميلة أرادها لسكان هذه المنطقة الذين عاش بينهم ما يقرب من 20 عاما، لم يحس في يوم من كل هذه السنوات أنه غريب، ولم يجد من أهلها إلا الحب والكرم والمعاشرة الحسنة. الكتاب هذا بفصوله جميعها 29 يتناول عدة جوانب من حياة سكان الثميد التي تقع في المنطقة الوسطى بين الجبال. والثميد تعني في العربية الفصحى المكان الذي يجتمع فيه الماء ويبقى بعد أن يجف ما حوله. يوثق المؤلف لحظة الدهشة التي أصابته عندما حل بمدينة الشارقة، ورأى ما فيها من عمران زاه شيد على أحدث المعايير الهندسية،
وعكس أصالة العمارة الإسلامية بكل بهائها، وكذلك ما تتمتع به المدينة من وسائل خدمات حديثة ومن حدائق غناء. كل ذلك كان مثار إعجاب ودهشة له، وطبع في نفسه حب هذه المدينة التي تعكس شواهدها أصالة وروحا ثقافية راسخة جعلتها تفوز بأعلى الألقاب الثقافية العربية والعالمية. يقول مثلا مندهشا: أين أنا وما هذه الناطحات؟ حرابها تشق بطن السماء، حتى الأرض ليست كالأرض، مصبوغة فلا تكاد ترى ترابا، شوارع كثيرة المسارب وأطاريفها لامعة تحفها الزهور، سيارات كأنما لا يقودها بشر، وتعرف تماما أين تذهب فلا ترى في مسيرها عوجا ولا أمتا. نعيش معا ونحن نقرأ صفحات الكتاب مع مؤلفه في أجواء أيام حياته التي قضاها في الثميد، ونعرف أنه بعد أسبوع من مقامه في الشارقة عين مدرسا في منطقة الثميد. وعندما وصل إلى المنطقة كما يقول كان متوجسا من عدم الانسجام معها ومع سكانها، وتعجب من كون المدرسة شيدت في مكان خال من السكان، لكنه اكتشف لاحقا أن ذلك لحكمة أرادها صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة، وهي أن تتوسط بين تجمعين سكنيين هما الفيلي والبحايص حتى يستفيد أبناؤها جميعا منها. لكن توجسه لم يلبث أن تلاشى، ووجد نفسه يندمج مع الناس بسبب ما تلقاه من ترحاب وكرم، وما وجده فيهم من بساطة وتواضع. الفصل 10 حمل عنوان فرحة الغيث، ونعرف منذ بدايته أن البدو يستبشرون كثيرا بسقوط المطر، ويتداولون فيما بينهم تهاني من نوع خاص، والفرحة لا تفارق محياهم. ونقرأ هنا ما يقوله المؤلف المدرس، يقول: ليتكم ترون كيف هي أحوال الطلبة عندما يسمعون تكتكات لآلئ المطر على أسطح مظلات المدرسة وفي باحاتها. أجزم أنه من أروع الأصوات التي يعشقون سماعها، ومهما بلغت سطوة المدرس فإنه بالتأكيد لا يستطيع منع الطلبة من الخروج للساحات استمتاعا بتلك الرحمة. الشيء الرائع في الكتاب والذي نلمسه عند قراءته هو استعانة المؤلف في رصد حياة وتقاليد المجتمع بالرواة المحليين، وخاصة الراوي حمد سالم بن شرارة، وهو أحد المخضرمين الذين عاشوا حياة الصحراء قبل قيام الاتحاد، وحفظ الكثير من حكايات وعادات وتاريخ الثميد والشارقة عموما. هكذا نكون قد قرأنا واطلعنا معا على هذا الكتاب، والذي عنوانه الثميد وجدانيات وذكريات مع صحراء الشارقة، لمؤلفه عبد الحافظ الحوارات، ومن إصدارات دائرة الثقافة في الشارقة. وإلى أن يجمعنا وإياكم كتاب آخر نقرأه معا، لكم منا أطيب المنى، وإلى اللقاء. هذا البرنامج متوفر عبر تطبيق مرايا، حمله الآن من جميع المتاجر الإلكترونية.